حصل امبارح. يبقى so it rained yesterday. بس خلاص من غير ما اوضح لونج بقى ولا شورت ما عنديش هنا مشكله. ولكن بقى انا عايز اوضح اللي قدامي، وده طبعا بيبان اكتر في السيتويشن او في السبيتش. يعني مثلا واحد يقول له why didn't you come yesterday؟ انت ايه اللي ما جابكش امبارح؟ ليه ما جيتش امبارح؟ مش معقول هيقول له it rained yesterday. هو it rained yesterday معناه انها شافت امبارح في وقته وخلاص. لكن انا عايز اوضح له انا ما جيتش امبارح لان طول اليوم كانت بتشتي. يبقى I didn't come because it was raining all day yesterday. وزي ما اتفقنا في الليفل اللي فات التايم ادفيرب ممكن يكون اخر حاجه في السنتنس، ممكن يبقى اول حاجه في السنتنس. يعني it was raining all day yesterday or all day yesterday it was raining. Is it clear? يبقى past continuous for long action in the past. يعني هو زي الباست سيمبل بالظبط started and finished. يعني ده هو already ده، ولكن احنا اخذنا هنا بس اللي حصل لمدة طويلة فين in the past، ولكن هو برضو started and finished. هو بدأ وانتهى، ولكن في اللونج اكشن بنعمله ايه؟ past continuous. طيب past continuous form was or were verb ing. was مع مين زي ما اتفقنا؟ with singular، were plural. والبروناونز متقسمه was I was he was he was she was it was. where we were you were they were. ومع الناونز زي ما اتفقنا singular nouns was، plural nouns were. لا ينفع was were لوحديهم ولا ينفع ing لوحديها في الكونتكست. يعني اللي هيعمل الجمله دي it raining مفيش حاجه اسمها كده. مش بس في البسط، هو في الانجليش كله مفيش فيرب ing. حتى انا قلت ده في الاول وانا بقول الفورم هقولها لكم تاني، مفيش فيرب ing من غير فيرب. بس فيرب ده بيتغير. احنا هنا باست كونتينوس فهو ووز اول. لما اخذنا البريزنت كونتينوس كان is او are.